وهنايا الغزالات ديالي غادي نتقاسم معكم الغوتور ديال لي كورس. كما كتعرفوا دابا في هذه الفتره ديال الحجر الصحي تقريبا ما خرجتش 15 يوم. راجلي هو اللي كيمشي يتغدى. شنو كندير اون ليست البارح في الليل. كنشوف الثلاجه ديالي شنو ناقصني، كنشوف البلاكار اللي عندي فيه لي بات، البلاكار اللي كنجمع فيه المؤونه ديال دائما ديال الشهر، او ملي كيكونوا لي برومو كاين شي حويجات كنستوكيهم، ولكن بطبيعه الحال ماشي اي حاجه. فالبارح درت لا ليست ديالي. اليوم مشى لوكلير. حنا دائما كنقول لكم كنتقدى من لوكلير وليدل. اغلبيه ديال ليدل كتعجبني، الاثمنه ديالها معروفين وما كاينش صراحه فرق كبير بين لي ماغازان اخرين، شويه ناقص على لي ماغازان اخرين. انا ولفت لي مارك ديال ليدل سي دو لا سوبر بون كاليتي، ولفت انني نستعملهم بحال لي كريم بحال الاجبان كيعجبوني بزاف. الخضره كتكون عندهم زوينه، كما قلت لكم الثمن مناسب. مي كاين شي حويجات ما كنلقاوهمش في ليدل، بحال دابا الا بغيتو انواع مختلفه ديال الدقيق او ديال لاسمول، المنتجات اكثر ديال العرب غتلقاوهم في الغيون اللي كيكونوا فيه لي برودوي دو موند، مثلا في لوكلير. الباط ماري، الباط بريزي، الباط فويتي كنلقاها في لوكلير. داكشي علاش كنديروا التقديه جزء منها ماشي بزاف، غير واحد شويه كنديروه في لوكلير، والاغلبيه ديال التقديه كنديروها في ليدل. دابا اليوم امير مشى غير لوكلير، غادي نتقاسم معكم داكشي اللي جاب ليا. بطبيعه الحال انا اللي نوطيت له، وكاين بزاف د الحويجات الصراحه ما لقاهمش. غدا ان شاء الله غادي نجيبهم ليا مع التقديه ديال ليدل. وهاد السيمانه هادي راه كاينين دي بروموسيون. ما كيوصلوناش لي بروسبكتوس كما العاده، ولكن دخلوا اون لين كتبوا مثلا بروسبكتوس ديال لوكلير باش تقدروا تشوفوا لي بروموسيون، وهكا ما تزرفوش تشريو شي حاجه غاليه. يعني اي بروموسيون خاص تكون ناقصه غير 1 سنتيم راها مزيانه لينا. دونك هنايا جاب ليا هاد لو جو كنت شفتو اون بروموسيون، هاد لو نيكتار مولتي فروي acheté le deuxième je pense à moins 60%. donc كل واحد فيه جوج لتر. هاد التقديه هادي للاشاره ديال اسبوع، فما بقيتش كندير ديك التقديه الكبيره ديال لو موا. قليل الا كانت عندي هكا شي عراضه ولا غادي يجي عندي شي حد كان بريفو ندير واحد الستوك زعما يكون كبير. مما كتعرفوا انا كندير دي مينو ديال لا سمين، فكنشري الخضره ديال داكشي اللي غنطيب بالسيمانه. الحليب كلشي كندير بهذه الطريقه هذه. بعض الاحيان كناخذ دي باك هكا ديال الحليب اللي يكونوا كبارين، كناخذ الزبده بالزيت، كناخذ الزيت بالزيت كيكونوا عندي. دونك ما كنشريهمش دائما. هذه هي الطريقه اللي متبعه حاليا وكتخرجني الصراحه مزيان، وما كنمشيش ما كنشريش شي حوايج فوق الطاقه ديالي اولا كيبقاو عندي غير مستوكين حتى كيخسروا. الخبز هذه المره جاب اون ميش. دونك هنا جاب هاد لا موس دو فوا حالا، كنقول لكم دائما راها زوينه ديال فلوري ميشون. كذلك هنايا لاصوص الجيريان، انا عاشقه لاصوص الجيريان، كتعجبني بزاف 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 وكناكلها مع بزاف ديال الحويجات. فهنا كنقدم تحيه خاصه للاخوات الجزائريات اللي كيتبعوني وكيخليو لي دائما التعاليق ديالهم جميله. اون باتا تارتيني هكا ديال الشوكولا غير لا مارك روبير، هذه غادي ندير بها واحد لا غوسيت. لو بويون ديال لي ليغوم نورمالمون كناخذو مع الاتراك، يعني كناخذ ماركات هكا معروفين، مي دابا خديت غير هذا باش نديباني. دو شوكولا اون بوتيت غورمونديز، كنقول لكم دائما ضروري ما تاكلوا هكا طريف ديال الشوكولات نوار ولا شوكولات كيعجبكم هكا مع قهوه ولا مع واحد الكويز ديال اتاي، كيطلع المورال وكيعطيكم الطاقه ايجابيه. شي حوايج بساطين يقدروا يدخلوا لينا الفرحه على قلوبنا. لا سمول موين السميده المتوسطه، هذه كنخلطها شي مرات مع الحرشه، وكناخذ يا اما لو رونار كما كنقول لكم دائما، اولا هاد الموزايك حتى هي كتكون في لي غروند سورفاس، ماركه معروفه ديال العرب. لو كامونبير نوع من الفرomاج اللي كيعجبني بزاف، وهنا حاليا عند لوكلير دايرين ان اشتي الدوزيام موان 60%، يعني الثاني فيه ناقص 60%. لا مارغارين هذه هي اللي رجعت كنستعمل مؤخرا، هذه ديال لا مارك لو روبير ديال لوكلير. الدقيق دابيتود ما كنستعملش هذا، ولكن راجلي لقى الغيون خاوي جاب ليا جوج لحقاش ما بقاش عندي 2 كيلو. في المشروبات جاب هاد تروبيكو، راجلي عزيز عليه بزاف، وواحد كوكا مره كناخذو هكا قريعه اولا كناخذو دي كانيت. هنايا اون سالاد سي ان ميلونج دو ليتو، بحال هاد لي سالاد هادو دائما ردوا البال، كتكون مكتوبه ديجا لافي يعني ديجا مغسولين، كاع ما كتغسلوهم كتاكلوهم ديريكتومون.
وهنايا عندي جلبانه سورجولي. بزاف منكم كانوا سولوني في واحد لا فيديو على النوع ديال لي زاريكو اللي استعملت في واحد لا سالاد، فانا كناخذ المارك غوبير اولا كناخذ دوسي. صراحه ما بقيتش كناخذ لي بواط نهائيا البنات، من الناحيه الصحيه وكذلك حتى لي ليغوم هكا اولا الفواكه اللي كيكونوا مجمدين كيكونوا محافظين على الطراوه ديالهم احسن من يعني الحوايج اللي كناخذوا معلبين، وما كيكونوش فيهم اضافات، كيكونوا مديورين في دي ساشي سوفيت بلا اضافات اخرى، عكس الحويجات اللي كنشريو بحال الشامبينيون، بحال هاد لي بتي بوا، بحال البوارو كونجلي ملي كيكون في لي بواط. الصراحه حاولوا تفاداو، حنا ما بقيناش كنشريو لي بواط، سي تري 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 غار. يعني مثلا كنشري اللوبيا الحمراء كونجلي، اي حاجه ما تلقاهاش في سورجولي عاد كناخذها في لي بواط. هنايا شويه ديال البنان، خيزو، مطيشه، هنايا واحد القريعه الدنجال والبصله. وفي مواد التنظيف جاب ليا لو جافيل حيت ما بقاش عندي، كذلك سانيتول، هاد لو ديزانفيكتون اللي خطير خطير خطير. فوق ما كنت كنكتبوا ليه في لا ليست ما كيلقاش، وهاد المره اوغوزمون لقاه مكتوبه فيه ديتروي حتى ل 99.9% ديال لي بكتيري شامبينيون اي فيروس، كاتبين فيروس اونتر بارونتيز H1N1 وما فيش جافيل. دونك هذا غادي نستعملو، سي ان ملتي سورفاس يعني ملتي يوزاج، تقدروا تستعملوه في الطبله، في الكوزينه، في اي بلاصه في الحمام. نيتوا اي اسيني تيستي ديرماتولوجيكمون. دونك هاد السانيتول هذا يعني كيطيروا كيحطوهم في لي غيون كيمشيو دغيا. ما لقاش لي لانجيت ديالو، جاب لي هادو ديال سامار اللي فيهم فن البنات. انا جربت دابا شي جوج هما باش ديزانفيكتيت هادشي كامل، الا الخضره اللي غاديه بطبيعه الحال نعقمها في شويه ديال الخل. الفو با اكزاجيري، كنشوف الناس كيديروا جافيل في الخضره وفي الماكله ديالهم، هادشي راه ماشي صحي نهائيا ويقدر يؤدي لامراض يعني خطيره. دونك هاد لي لانجيت هادو كافيين انكم تمسحوا بهم لي كورس ديالكم او المشتريات، الحوايج اللي كتقيسوا في الزنقه، الشاريو اي تو سا. وهذا كما شفتوا راه حجم كبير، يمكن خداه بشي 4 اورو هذا. وكذلك هاد لو برودوي ايرويك اللي كنستعمل دائما، هذا من بين لي سونتور اللي كيعجبوني بزاف، ديجا هضرت لكم عليهم. هذا ديال لا مونغ تروبيكال، هذا ما كاينش اللي كيدخل عندنا للطواليت كيقول لي اش من معطر دايره، الريحه فيه فنه وكتعجبني هاد لا مارك هادي بحال فيبريز اللي يتقدى. جبت دوك المنظمات ديال الثلاجه ومسحتهم، مسحت شويه الثلاجه وعقمتها بالفينيغ بلون اللي كنخفو بشويه ديال الماء، يعني كنرشو في المنظمات وفي الثلاجه من الداخل وكنمسح بلا ما نغسل. هاد القضيه هادي كنديرها ملي كتكون الثلاجه غير شويه يلاه مقطره فيها شي حاجه اولا بدات كدير لوميديتي، حتى كتوسخ بزاف عاد كنضطر انني فريمون نغسلهم ونعقمهم كوم لو فو. دونك غادي نوريكم الطريقه ديالي في تنظيم هاد لي كورس هادو اولا هاد المشتريات. I remember yesterday, but those days when I come back, we went out at night and day, we enjoyed the life. I remember in your car, looking on till we were tired, baby. كما شفتوا معايا هاد المنظمات الشفافه كيعاونوا بزاف باش ننظموا هكا المشتريات ديالنا، الفرomاج بوحديتو، الزبده بوحديتها. غير انا اليوم حيت ما درتش تقديه ديال الاسبوع كامل، ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم الجزء الثاني او التكمله ديال التقديه. فهادو صراحه كينفعوا بزاف، كيبقاو نقيين، كيخليو الثلاجه ديالنا تكون نقيه ومنظمه وكل حاجه باينه، كتمشيو ليها ديريكتومون كتجبدوها. I remember yesterday, but those days when I come back, we went out at night and day, we enjoyed the life. I remember in your car, looking on till we were tired, baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days, I miss. هنايا غادي نتقاسم معكم الوصفه ديال عصير صحي، عصير ديال رمضان بامتياز. علاش ديال رمضان البنات؟ حيت فيه الخضر والمذاق ديالو كيجي بحال داناو تماما. غير هنايا كتعرفوا شنو درتو نتوما وكتحكموا في الكميه ديال السكر اللي بغيتو. يلا بلا ما نطول عليكم، على بركه الله.
هنايا عندي خيزو وبطاطا مسلوقين. انايا درت 3 ديال الخيزوات وجوج ديال البطاطات على حسب الكميه اللي غادي تستعملوا باش ما يجيكمش ثقيل بزاف. نقدر نقص، نقدر نخلي هذه الكميه. كذلك غادي نحتاج عصير الليمون كما كتشوفوا ماشي بزاف، تقريبا نصف لتر. اللي ما اكدتش عليكم انه منين تسلقوا الخيزو والبطاطا احتفظوا بالكميه ديال الماء، لاننا غنطحنوها مع العصير اولا مع الخضر. غادي نضيف له تقريبا معلقه ديال السكر سنيده، معلقه كبيره. ياغورت، الا استعملتوا الكميه وفيره ديال الخضره ديروا تقريبا 2 ديال ياغورت. الا استعملتوا قل من هذه الكميه ياغورت واحد كافي. اي ياغورت عندكم، انا عندي هذا ديال لي فخوي فيه لي مورسو، اي واحد عندكم. وبالنسبه للمكون الاخير غادي نزيدوا عليه بنانه اولا الفريز اللي بغيتو. عندكم الفريز في المجمد تستعملوه اولا نوعوا، مره ديروه بالفريز مره ديروه بالبنان، ديروه بالمونغ، اي فاكهه عندكم في الدار. هنايا غادي ناخذ الكاس ديال مولينكس. غادي ندير بنانه، غادي نضيف الخضره خليتها بردات شويه، غادي نستعملها. غادي نضيف الياغورت، غادي نضيف السكر سنيده، غادي ندير معلقه، واخر مكون غادي نضيف عصير الليمون. كما كتشوفوا راه عطاني كميه لا باس بها. غادي نطحنو ونرجع نوريكم الشكل ديالو النهائي. هنا العصير ديالي واجد كما كتشوفوا. بالنسبه للسكر كتبقى على حساب الذوق ديالكم، الا كتبغيو يكون حلو بزاف اولا يجي بينو بين، نتوما اللي كتحكموا في الكميه. غادي نديرو هنايا في هذه القرعه هذه، كتشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي بحال المنعش بحال عصيري. وصافي اون فوا كيوجد هذا العصير كنخليوه في الثلاجه يبرد وكنقدموه بالصحه والراحه. كنتمنى انكم تجربوه. هنايا الجزء الثاني ديال التقديه ديال ليدل، يعني ديال النهار الثاني. هنا باك ديال الحليب. التقديه ديالي ديال الاسبوع كما قلت لكم، مي تو سكي حليب والماء دائما كيبقى عندنا ما كيوقع عليه والو. دونك كنفضلوا ناخذوا هكا باك فيه 6 كيدوز لينا اكثر من السيمانه وكنبقاو ترونكيل. نفس الشيء بلاطو ديال البيض، خدينا بلاطو ديال 30. سكر او مورسو دي ياغورت اروماتيزي هكا هاد العاديين. هاد الباك هذا فيه 16 ياغورت. بالنسبه لي بات خدينا لي طورتي 2. لا كريم فريش ما كانش لي بيس، راجلي خدا غير لا ليجير. هذه كنستعملها في الكيش، دائما كتكون عندي في الكيش في بزاف ديال في لي سوب. وهنايا لا كريم اونتيير ليكيد، ارز بسمتي زوين بزاف عند ليدل، والاخر داك طاي جاسمين حتى هو كيعجبنا بزاف. لا فارين عاود جاب ليا 2 ديال ليدل، حيت قلت ليه علاش جبتي ليا ديال بروميي بري داك لا مارك ايكو. لا مارك ايكو ما كنشريوهاش نهائيا من لوكلير، حيت بزاف د المرات كنلقاو فيها شي حاجه اولا ما كتكونش زوينه. وفاش قلت ليه هكا جاب ليا هذه ديال ليدل. هذا راه زوين ديال ليدل فارين دو بلي، انهم بدلوا ليه لومبالاج. لا شاركوتري كاينه هنا البلون دو بولي حلال، وكاينه لي لاردون دو فولاي. لي شاركوتري واخا ما كنستعملهمش يعني في اليوم الاول ديال التقديه ولا الثاني ولا الثالث، كتقدروا تكونجليهم. بحال هاد لي لاردون راه ديجا عندي كونجلي في الكونجيلاتور. ملي كنبغي ندير اون كيش لورين اولا نديرهم هكا مع لي بات كاربونارا مثلا، فكيكونوا عندي غير كنديكونجليهم. في الفرماج لي مونطال، فروماج رابي جاب ليا لي مونطال هذاك اللي كنشكر لكم دائما اللي كيكونوا فيه الميلونج ديال 3 فروماج. ما كانش مالوغوزمون في الغيان باسكو راه ناقص كلكو سنتيم على هذا. دونك حنا كنستعملوا بزاف الفرomاج. دابا رجعت تقريبا مره في السيمانه كندير لا بيتزا، مره في السيمانه كندير ان غراتان. دونك داكشي علاش دابا بقات ليا يمكن غير ساشي وحده في الثلاجه. دونك جاب ليا دابا 3. بقاو دائما الفرomاج. جاب لي هذا الفرomاج هذا اطارتيني هكا ديال المثلثات.
و لا كونكويوت ناتور. هاد لا كونكويوت بزاف منكم في اول مره كنت هضرت ليها في واحد الفيديو جربوها وعجباتهم. كتجي مع الفريت ومع البطاطا، كتجي زوينه بزاف وصحيه حيت ما فيهاش لي كالوري. سي ان فروماج كي موان غرا، يعني حتى لي نوتريسيونيست كينصحوا به. وباقا كنعقل كنت غندير واحد لوبيراسيون هذيك البيريود اللي كنت في لوبيتال، كانوا يعني الفروماج الوحيد اللي كنت كنقدر ناكلو. واخر فروماج هنا الميني موتزاريلا، هكا صغيره كتجي زوينه في التقديم مع لي طوماط سوريز اولا في انسالاد. كورنيشون دو شوكولا نوار. انا قلت ليه يجيب لي شوكولا اباتيسي يعني اللي كندير به الكيك، ما لقاش. جاب هذا فيه 74% ديال الكاكاو، دونك جاب جوج. وهنايا لي كروطون ديما كتسولوني عليهم. تقريبا العشاء دائما كندير اون سوب. الا كنتم متبعيني في انستغرام تقريبا دائما كنبارطاجي في الانستا ستوري. فلي سوب كيجيوني ساهلين يعني كتنعسوا خفافين، ودائما كندير فيهم هاد لي كروطون. كاينين اللي كيكونوا ناتور وهادو ديال بالنكهه ديال الثومه. دونك هادو جاب ليا جوج. كناكلو بزاف لي فروي سيك هكا قدام التلفازه، وحسن ما ناكلو هكا لي شيبس ودي تروك اللي خايبين. فهنا جاب ان ميلونج ابيريتيف فيه الكاكاوات، فيه الروبارب، البنان، لي زاموند، الكانوبرك، هذاك بونس هذاك التوت. المهم فيه الخليط ديال الفواكه اللي مجففين. هاد الكاطو هادو ايفو شوك، هادو الراجلي انا ما كيعجبونيش، ما عنديش معاهم. وهادو هاد جينواز او فرومبواز ان بان. وهنايا كنقول ليه الا لقيتي الليمون ديال التعصار غير جيبو. دونك جاب لي هنايا الليمون. راه هادي كنحاول انني واخا كنشري العصير كنحاول انني ندير العصير في الدار، يعني راكم عارفين المذاق كيختلف، والفيتامين سي مزيان الصحه بزاف. هنا جاب لي واحد لو مولون، هادي اول وحده غناكلوها في يعني في هاد ديبي د سيزون. لي طوماط سوريز، شويه الفريز. دابا الفريز راه موجود، غير شي مرات صراحه ما تيكونش حلو بحال ديال البلاد، مي كنديروه هكا في لي فيغين، كنديروه في التيراميسو، كنديروه في العصير. فانا كنكونجليه وكيبقى عندي في الكونجيلاتور. اشاك فوا كندير شي عصير كنخلطو معاه. وهنايا جاب لي واحد لامونغ. اخر برودوي هو هذا لي شو. يمكن ندير كسكسو اولا نديرو هكا، ندير به كنديرو سالاد سخونه كيجي زوين بزاف. وواحد الباك ديال الماء اللي فيه 6 ديال القرعي، كل قرعه فيها يترو ونص. صافي هذا ما كان بالنسبه للتقديه ديالي. غادي نجمعها. الا كيعجبوكم لي روتور دو كورس خليوها ليا في التعاليق. C'est quoi ça? Un petit cadeau. Ah bah merci. Tu l'as trouvé à Lidl? Hein. Il est beau, hein? Merci, merci mon cœur, merci. المهم البنات ليدل وكاع لي ماغازان هذاك الشيء ديال الورد ولي فلور وهذا كيبيعوهم بثمن زوين بزاف، خصوصا الورد كنت شفت التلفازه دايرينو باطل لانه غير كيخسر. وراجلي لقى هاد لا بتيت بلونط عجباتني الصراحه الستيل ديالها. شوفوا كي دايره ستيلي، غادي نحطها في الكوزينه. ما عرفتش شنو هي هاد النبته هادي، سي كوا كوم بلونط تو سي با. C'est pas que ça. زوينه. المهم عجبني هاد لو جيست البنات. جو سي با سي كوا لو نو. المهم انا عجبتني البنات، قولوا لي كيفاش جاتكم. دونك هنايا غادي يبان لكم رتبت كل حاجه في بلاصتها باش الثلاجه كتبقى نقيه ومنظمه. المنظمات سبقت وقلت لكم راني عقمتهم. غادي نوريكم كل حاجه وشنو درت فيها. دونك هذه ديال البيض دائما كتسولوني عليها، هذه عندها الكوفير ديالها. هذه كنت خديتها من اكسيون، هذه شحال شي مرات كيجيبوهم. بحكم انني كناخذ بلاطو فيه 30 فكان خصني ناخذ ثانيه وباقا ما حطوهاش، وكنظن كاينه حتى في سونطراكور. هنا هاد المنظمات حتى هما ديال اكسيون كينفعوني بزاف، ومره كناخذ منهم. هذه دايره فيها داكشي ديال البوتي داج، دايره فيها الفرomاج هكا مثلثات، دايره فيها النوتيلا، دايره فيها هاد الفرomاج لو طارطار، هذوك اللي تيكونوا بكميات يعني اللي كتستعملوهم غير مره واحده كل واحد والفرماج ديالو. وهنايا دايره ثاني داكشي ديال البوتي داج، فرomاج طارتيني، لا كونفيتور، الزبده الكراميل اللي كنديرو هكا في لي كريب اولا اطارتيني. وهنايا دايره لي صوص الجيريان، الهريسه، الموطارد، صوص طوماط حاطاهم هنايا. هنا دايره توسكي فرomاج. انتما شفتوا الفرomاج اللي خديت الاول والثاني، حطيت كلشي هنا. ولا كريم، لا كريم اللي كتكون في لي بريك سي غار باش كنديرها في الثلاجه، لان ما كتكونش مفتوحه، يعني تقدروا ديروها في البلاكار. اون فوا كتفتحوها كديروها في الثلاجه. دونك كما شفتوا هنا درت لي مونطال، فرomاج ديال لي ساندويتش، كل حاجه في مقاده في البلاصه ديالها. وهنايا توسكي ياغورت.
فوالا كما كتشوفوا طريقه سهله وكل حاجه كتبقى في بلاصتها، كتمشيو ديريكتومون وتجبدوها من المكان ديالها. هنا في هذا لو باك هذا شي مرات كندير فيه الخضر. فهنايا درت فيه الفرomage. الفرomage غابيلا لاحظتوا درت هذا هو الاولاني، هذا كان باقي عندي في الثلاجه، يعني التاريخ ديالو قريب مقارنه مع هادو درته هنا. وهنايا هاد يعني اللي دات ديالهم قريبه كنديرهم القدام. هاد لاموس هذه اللي عاد خديناها. وهنايا درت هاد لا شاركوتري غادي نشوف الا ما كنتش غادي نستعملها غادي ندخلها للكونجيلاتور. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم كما العاده، ودعموني بلي لايك ديالكم، وسيرتو الا كيعجبوكم هذا النوع ديال لي فيديو خليوها ليا في التعاليق. كنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.